رب، يا من إذا سأله عبد أعطاه، وإذا أمل ما عنده بلغه مناه، وإذا توكل عليه تولى أمره وكفاه. سبحانك، ما أضيق الطريق على من لم تكن دليله، وما أوضح الحق عند من هديته سبيله. فيا من هو على المقبلين عليه مقبل، وبالعطف عليهم عائد متفضل. عندك يا ربنا دواء علتي، وأنت مغني فاقتي، وبمنك علي أبلغ نعيمي وتتحقق أمنيتي. ولن يقضي يا ربي غيرك حاجتي، فمن علي يا مولاي بحبيب من خلقك ما تقر به عيني، فأنت سبيلي إلى من تطمئن به نفسي. يا رب، يا من ترزق الرفيق وكفى بك رفيقا، اللهم أنت الرزاق لأرواحنا، من إذا تعارفنا عليهم ائتلفنا واعتصمنا، وأنت العاصم لنا ممن إذا أحببناهم اختلفنا واختصمنا. فيا قدير، إني لما أنزلت إلي من خير فقير، ويا رشيد، ألهمنا البصيرة لمعرفة من تفضلت عليهم بجمال الظاهر ونقاء السريرة. لا حول لي ولا قوة إلا بك، ولا نجاة لي من مكاره الدنيا إلا بعصمتك. أسألك ببالغ حكمتك ونفاذ مشيئتك، كما أسألك بسبحات وجهك وبأنوار قدسك، وأبتهل إليك بعواطف رحمتك ولطائف برك، أن تحقق ظني بما أؤمله من جزيل إكرامك وجميل إنعامك. فإني راج أحسن ما لديك، مفتقر إلى رعايتك حين أختار. يسر لي يا رب، وارزقني رفيقا من خيرة خلقك، واجعلني وإياه من المصطفين الأخيار. واملأ قلوبنا لبعضنا برحمة الصالحين الأبرار، السابقين إلى المكرمات، المسارعين إلى الخيرات، العاملين بالباقيات الصالحات، الساعين إلى رفيع الدرجات. إنك على كل شيء قدير. كسري لا يجبره إلا لطفك وحنانك، وفقري لا يغنيه إلا عفوك وإحسانك. مولاي، إن كان قل زادي في المسير إليك، فلقد حسن ظني بالتوكل عليك. قلبي كله خوف من الحياة ومن الدنيا والظروف، كتر حزني منعني حتى أشوف حاجة حلوة تغير الأيام. فعيش هي صعبة ليه؟ أفضل أشتكي منها قد إيه؟ جوا فين العمر مش لاقيه؟ كل يوم بيضيع وتجري ورا سنين. اللي خلقها قالك عيشها يا ابن آدم، حب يومك وناسك وافرح عمر بطول. اللي خلقك حنين عايز راحتك فيها، وانت مش مخلوق علشان تتعذب. سهلة بس ساعات بتشوفها عيوننا متاهة. الحياة فنية
من الدرع.